السلام عليكم وأهلا بكم في فيديو جديد. أنا بقدم قضايا وقصص حقيقية. اللي بحب هذا النوع من القضايا مثلي لا ينسى الاشتراك بالقناة ويفعل الجرس ويضغط على زر الإعجاب ليوصل الفيديو لأكبر عدد من الناس. ويلا نبدأ بقصة اليوم. قضية اليوم هزت الرأي العام الأمريكي والعالمي لبشاعة أحداثها، وتصنفت من القضايا اللي سببها الفوبيا من الإسلام. وهي القضية بعام 2015 تصدرت الترند تحت هاشتاج تشابل هيل شوتينج أو جريمة تشابل هيل. في يوم 10 فبراير من عام 2015 ورد لشرطة مدينة تشابل هيل مكالمة تليفونية من مجمع سكني قريب من جامعة نورث كارولاينا. سيدة بتقول إنها عم تسمع صوت صراخ وإطلاق نار من بيت أحد الجيران. على الفور هرعت الشرطة لمكان الحادث ليفاجئوا ب3 أشخاص أصيبوا بعيارات نارية في منطقة الرأس، وجميعهم قد فارقوا الحياة. الضحايا الثلاثة هم في عمر الزهور، 3 طلاب من أصول عربية مسلمة: ضياء بركات 23 سنة، سنة تانية طب أسنان، يسر أبو صالح 22 سنة وكانت تنوي التخصص بطب الأسنان مثل زوجها، ورزان أبو صالح الأخت الصغرى ليسر وعمرها 19 سنة وبتدرس في تصميم الديكور، والتي جاءت من مدينة رالي لزيارة شقيقتها وقتلت معها. الجدير بالذكر أنه يسر وضياء تزوجوا قبل بضعة أسابيع فقط من انتقالهم للعيش في هذا المجمع السكني القريب من جامعة نورث كارولاينا اللي بيدرسوا فيها، اللي بتبعد عن البيت فقط 3 أميال، وما كانوا يعرفوا أنه حياتهم حتنتهي بهذا المكان. ضياء ويسر كانوا ناويين يسافروا في صيف 2015 لمخيمات اللاجئين السوريين بتركيا لحتى يقدموا العلاج المجاني للناس هناك. وفعلا أطلق ضياء حملة تبرعات بقيمة $25,000، لكن القدر ما أمهله لحتى يحقق حلمه. بالعودة لمسرح الجريمة قامت الشرطة بالاتصال على الفور بأهالي الضحايا لإخبارهم بالفاجعة، حيث جاءوا مسرعين غير مصدقين للخبر. سلم المجرم غريغ ستيفن هيكس نفسه للشرطة، واللي كان عمره بهذاك الوقت 46 سنة، ووجهت له تهمة القتل العمد من الدرجة الأولى. وسؤاله بالتحقيق عن سبب الجريمة قال أنه عندما جاء ليصف سيارته بالباركينج لوت الخاص فيه وجد سيارة ترزان صافة مكانه، فهو اشتاط غضب فذهب مسرع لبيت الضحايا وهو حامل سلاحه المحشو بالرصاص. ولما فتح له ضياء وجه المسدس إله وأمره أن يدخلوا بالداخل. أمرهم جميعا أن ينزلوا على ركبهم، وقام بإطلاق النار عليهم بمنطقة الرأس، ولاذ بالفرار قبل أن يفكر بأن يسلم نفسه للبوليس. وبالبحث والتحري اطلع المحققون على حساب المجرم غريغ ستيفن هيكس على فيسبوك، واكتشفوا أنه شخص ملحد وكاره للأديان وخاصة الإسلام، وأنه قد عرض صورة لمسدسه عيار 38 وعبر قائلا إنه محشو بالرصاص. غريغ ستيفن هيكس شخص منبوذ اجتماعيا، ليس له أصدقاء، والجيران شهدوا بأنه شخص سريع الغضب وبحب افتعال المشاكل. إيش بننتظر من شخص فاشل مثله؟ حرم أشخاص أبرياء من حقهم في الحياة وأرادوا فقط أنهم يعيشوا بسلام. وفي مقابلة تلفزيونية مع أهالي الضحايا قال الطبيب النفسي محمد أبو صالح والد الفتاتين أن سبب الجريمة ليس خلافا على مصف السيارات، وإنما هو كره واضح للإسلام من قبل المجرم، وأن ابنته قبل فترة أخبرته بأن جارهم يفتعل معهم مشاكل بدون سبب، وهو يحمل سلاحه على جنبه دائما ويتعمد إظهاره لهم كنوع من التهديد. وعلى الرغم من وضوح الأدلة وكلام أهالي الضحايا بأن الجريمة حدثت بسبب كره المجرم للإسلام، إلا أن الشرطة أصرت أن الجريمة حدثت بسبب خلاف على مصف السيارات. ورغم بشاعة الجريمة إلا أن الإعلام الأمريكي تعامل معها بطريقة هزيلة ولم يقم بتغطيتها بالشكل المطلوب، وهذا ما عرض الإعلام الأمريكي للانتقاد والهجوم، حيث علقت الإعلامية الأمريكية سالي كوهين عن امتعاضها من التغطية الإعلامية الهزلية في معظم القنوات الأمريكية، متسائلة عن ازدواجية المعايير في التغطيات الإعلامية، وأنه لو كان المجرم مسلما وقتل 3 أشخاص أمريكان بيض لغطى الإعلام الخبر ولنعتوه بالإرهابي. علق الرئيس الأمريكي باراك أوباما في ذلك الوقت على الحدث قائلا: لا أحد في الولايات المتحدة الأمريكية على الإطلاق يجب أن يستهدف أحد بسبب ما هو عليه أو كيف يبدو مظهره أو كيف يؤدي عباداته. عبرت يسر أبو صالح عبر وسائل التواصل الاجتماعي قبل مقتلها في حادثة تشابل هيل أنها جزء لا يتجزأ من المجتمع الأمريكي رغم اختلاف الثقافات والديانات.
بعد يومين من الحادث، تحديدا يوم الخميس الموافق 12 من فبراير 2015 بعد صلاة الظهر، قيمت صلاة الجنازة. كانت الشرطة منتشرة ومتواجدة في كل مكان. الناس اللي حضرت الجنازة بهذاك الوقت حكوا إنها كانت جنازة كتير كبيرة، حيث شارك في صلاة الجنازة وتشييع الطلاب الثلاثة الذين قتلوا في تشابل هيل جنوب شرق الولايات المتحدة آلاف المسلمين، تخطى عددهم 5000 شخص. الدفن تم في مقبرة المسلمين في مدينة ويندل، بتبعد 25 دقيقة فقط عن مدينة رالي، وشارك في الدفن والد ضياء ووالد يسر ورزان، وكان الله بعونهم. هاي الجريمة مر عليها 6 سنوات، لكن لما تحضرها بتحس كأنها صارت امبارح. هاي الجريمة نشرت الرعب والخوف في أوساط المسلمين في هداك الوقت، وخلفت وراها صدمة كبيرة وعائلات مفجوعة. بعد انتهاء الجنازة وأمام حشد كبير من الناس، وجه الطبيب النفسي محمد أبو صالح والد الفتاتين نداء للإدارة الأمريكية بأن تفتح تحقيق عبر الFBI بالجريمة التي كان سببها الكراهية وليس خلاف على مصف السيارات. أعرب أصدقاء الضحايا عن حزنهم وألمهم لفراق أصدقائهم، ووصفوا المجرم بالسفاح الإرهابي. في مؤتمر صحفي جاء رد البيت الأبيض كالتالي: هذه النوعية من الجرائم تحقق فيها السلطات المحلية، وسننتظر نتائج التحقيق. تم الحكم على المجرم غريغ ستيفن هيكس 3 أحكام بالسجن المؤبد دون إمكانية الإفراج المشروط، بعد 2 شهور من إسقاط حكم الإعدام عنه، لأنه أقر بتفاصيل الجريمة وبأنه مذنب. ووصف الرئيس الأمريكي أوباما الجريمة بهذاك الوقت بالوحشية والشنيعة، وقام بتعزية أهالي الضحايا، وعبر قائلا: حضور هذا العدد الكبير من الناس الجنازة دليل على ترابط الشعب الأمريكي. هذا المجرم حول حياة هدول الناس البسطاء اللي كانوا عايشين بحالهم لكابوس. بالنهاية رزان ويسر وضياء رغم حياتهم القصيرة إلا أنه إنجازاتهم كانت كبيرة، وتركوا وراهم ناس تحكي عنهم بالخير حتى بعد ما تركوا هالدنيا. بالنسبة لمشروع ضياء فهو مستمر لليوم. بعد ما صارت الجريمة التبرعات زادت، وتطوعوا ناس ليكملوا الحلم اللي كان ضياء راسمه. بتمنى قصة اليوم عجبتكم. بشوفكم على خير قريبا مع قصة جديدة إن شاء الله. مع السلامة.